دابا عاد غيبدا السباق، هادشي غير تسخينات. دابا غادي نتصور عليك ادم، حنا غير كابه مولفين الحمير والبغال، ما يخلعناش عاود. شوف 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 شوف، حس، ايوا احنا دابا في معقول داكشي بالشوق، واخا بزاف راه ماشي بزاف مقارنة معاه. نتوكلوا على الله. دابا اللي عنده شي حاجة غيحط، واخا كاين السخان نقدروا نتعرفوا اللعيبات حيت كيجيو العين بزاف، ولكن حنا ما كنصوبوا بيطادين، ما كنديروا والو في حياتنا. ما كاين لا سرج لا والو، الله اللي معانا. لا سرج، ولكن اللي خسر عرفتي شنو كاين؟ اتفقنا على اللي غادي يخسر غادي اللي غيربح غيجو، غادي اللي يخسر بالعاود. غنربطو على رجلو اللي غيربح. غيربطو برجلو، غيجو. يربح غيشرب الاخر. واحد، جوج، ثلاثة، بسم الله الرحمن. سير. الحمد لله ربحت، واخا كان ال risque، كنت شديت العود مزيان مع هو تيعرق، غادي نكون تيسرد، يعني خصك تشد مزيان. العود مشى وانايا فزعته اسامة كوبنهاجن، وراه باقي جاي في الطريق. انزل، والله يجرب، نزل تنزل اصاحبي، نزل وخسر. والله حتى انا جريت في الماء، بالله انا جريت في الماء الثقيل. ولا انا جريت هو في جرى في الماء. الماء الخفيف. والله تتجرب الله. شوف. غنعاود. روح ريال ها. وهو جرى في الرملة ناش، فاش غتمشي في الرملة ناش، انا جريت على الماء. مشيت في الماء وسالت في الرملة، سير غمشيتي فيها. مشيتي في الرملة. ترى انا راه cavalier. زيد زيد زيد، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، خسرتي وسط. هو دخل الماء صاحبي. والله ما نعقل عليك بابا. عطيني عاود عيان. كوبنهاجن مفاجأة، زيد زيد زيد. فجأة الفلوس. زيد زيد، عندي لك واحد المفاجأة، زيد دخل اصاحبي. باغي موطور. وادخل الشتا وتدخل اصاحبي، دخل. حل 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 حل، allez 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 allez، tifo pour كوبنهاجن، سير دار معاه، سير اصاحبي سير. في سبعة الطلعات. سير. وفي سبعة الطلعات. وسير اصاحبي، هز la garde وهز la garde، هز la garde وهز la garde، سير اصاحبي سير، وسير حيد جاكيطه، حيد حيد حتى حيد جاكيطه. هذا ما يفوت فيا شي ضربه. سربي سربي سربي، كوبنهاجن كوبنهاجن كوبنهاجن. نمشي المغرب. باغي نمشي المغرب. كوبنهاجن سير. أوه. ما تركلوش ما تركلوش، ما تعطيش بالظهر، ما تعطيش بالظهر. سي سي سي، عندك تفرشخو، عندك تفرشخو، هذوك مزيانين أصاحبي. شليقات فيهم شي حجره. لا لا، هادي دير هادي، دير هادي ودير هادي، سربي سربي، يلا وحده وحده. MMA MMA MMA، واحد جوج ثلاثة، وين ربحتي نعمة، ربحتي نعمة. مياميتشي، والله الا كنت مدوز واحد العشية زوينه، نعست واحد النعسه، طالق عز الدين يا الهواري يحكي لي شو راه صاغي في الغوالي بخير. طيبت واحد الدكة ضربتها منعنعه. عندي جوج حوايج بغصطيني. الحاجة الاولى ال bateau، كنقلب على ال bateau باش نهبط للمغرب. اللي فيكم لقى شي bateau رخيص في هاد السيمانة يصيفط لي ال screen باش نقطع ال bateau. قررت غنمشي في ال bateau. الناس بزاف قالوا لي الطريق بوحدك خايبة عليك وهادي وهادي، غنمشي في ال bateau. حتى الطوموبيله ما تضربش ال kilométrage، حيت باقي غنبغي نطلع بها لدكاله، غنبغي نطلع لاكادير، غنبغي نطلع لطنجه، ما نضربش kilométrage بزاف. يعني اللي لقى شي bateau رخيص في هاد السيمانة يصيفطوا ليا باش نقطع ال bateau. الحاجة الثانية اللي بازطتني مياميتشي وكانت كتبازطني في المغرب هو المهلوك. عاوتاني معيطه ليا الوالدة اليوم، خنق ليها الطواليط، كنصوني ليه ما كيجاوبش. المهلوك غادي تحل التليفون تلقى هاد story غا طالعه غير المهلوك. المهلوك انت عندك مشكل، في بلاصة ما تولي تحطها في الطواليط انا غندوي مع المجار يجيب لك نص كيلو ديال الميكا بيضاء مع صالح هو اللي يحطها في الميكا. غير انت مصارنك كيخرجوها قاصحه، غير خاصك تدخلها راسك. المهلوك انت ماشي بحالنا، انت عندك مشكل، ما تبقاش تدخل الطواليط، غا شي نهار غتغرق لينا الدار. راك ديما خانق الطواليط، واللي ديرها في ميكا وغيلوحوها في الطاغه ويديوها للبركاصه. صافي حتى الطواليط دخل ليها غير بغيتي تبول. شي الاخر ميكا، دخل معاك ميكا بيضاء وحطها في الميكا وحطها ليهم في الطاغه. صافي هذا هو الحل للمهلوك، خاصك تقتنع وتدخلها راسك. هذا الله معاك. اسامة بخير، هاني كلشي مزيان. وقول لي يا خويا واش نقضي لك الغرض؟ راه عندنا جنا واحد الطابوريات راه spécial، راه فيهم 30 سنتيم ديال العرض، راه ما راه والو. شوف الا تبلوكاو اسامه، انا قدام الناس الا تبلوكاو غنبدل الحرفه. قول لي واش نتكلف، غندير لكم واحد الطابوريات وغندير لكم قادوس ديال 300، راه كيدوز وسطو واحد واقف، وندوزو لكم تما. الا تبلوكا نبدل الحرفه.